صار شكد ما مقابر توفي، خلنا خبر اسألني عني. مأسف، تم تعليق حسابك، الرجاء إعادة التعبئة. الو، شنو تعلي بعتابك؟ وين راحت هاي؟ شنو هزيتوني؟ خل اخابر ابو الشركة. تداني تتجاوز؟ الو، انت شركة؟ الو. عليكم السلام، اهلا، تفضلوا. حبيبي، انت شركة زين؟ اي نعم، احنا شركة زين للاتصالات، تفضل. الحمد لله. حبيبي، اكو بنية تتجاوز. شنو تتجاوز حبيبي؟ احنا شركة محترمة. محترمة على عيني وعلى راسي، بس كل ما اخابر تتجاوز. زين، هي ايش قالت لك من تجاوزت عليك؟ حبيبي، كل ما اخابر يشوفون عراقي تقول رصيدك لا يكفي لإجراء المكالمة. رصيدك لا يكفي لإجراء المكالمة، اي يجوز انت ما معبي كرت زين ابو ال5 او ابو ال10. حبيبي، ويش ما ادري بني كرت. لازم حبيبي، شلون ما ادري، اذا مو يخلص الكارت، لازم تحاول تعبيه. حبيبي يا شعري اعبي انا بكيفي. حبيبي، اذا ما تعبي رصيدك، خلال اسبوع او اسبوعين يجوز نحرق السيم كارت مالتك. حبيبي، هو اني محروق حرق، النوب اللي تحرقني رحمة والديك. اوكي، شلون شغله ويا هذا؟ حبيبي، يتم تعليق المكالمة الان. وين راح هذا؟ شو هذا رجعني؟ والله مو توتكم، والله مو توتكم. هذا تليفون عكسره من ورا.